السلام عليكم ناس حجاج، ناس بوسكي كاع، السلام عليكم ومرحبا بكم عندنا وفي شهر مبارك ان شاء الله، وهذا رمضان. مرحبا مرحبا بك، تنجم تجي عندي وكاع ما كاش مشكل. مرحبا بكم، وصلوا السلام ولاد بوسكي ونقول لهم رمضان مبارك. في هذا الشهر ان شاء الله، وهذه 10 ايام توالى هذه ان شاء الله، نقول لهم عيدكم مبروك ان شاء الله فانيك، ومرحبا بكل الجميع ان شاء الله. راه عندنا jus هنا، jus banane، jus مولوك منا، كاين jus citron، تدخل منا فريكو، راه كاين Kinder Bueno منا، تاك تاك، هذوك صوالح الليل هذوك. انا ملي كل شيء هذوك صوالح الليل، كاين كارانتيكا vanille، راه كاين الشامية، عندنا البسبوسه، عندنا شامية تاع noix de coco، راه عندنا السيجار هنايا بسم الله، عندنا مخارق، عندنا كلش الحمد لله ربي. تفضل مرحبا، ارواح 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 جمال يا ودي، ارواح. البقلاوه تاع الترك، البقلاوه تاع الجزائر كملتها يلا امينه ولا فاني الشباب تاعنا، الشباب هنايا راه اللي امينه سمونا الدور. راه عندنا سيجار، عندنا فاني الطايف، عندنا قريوش الزلابيه، دورنا منا زلابيه، المقروط، كل غزال. الحاج منا فاني، مرحبا به مرحبا به الحاج، voilà voilà مرحبا. بالسماره سلم على شامو، كي راك شامو الجزائر، الشعب المغربي كامل، الشعب الجزائري من المغرب من الشرق حتى الغرب. هيا السلام عليكم، تهلا في روحك. وراه عندنا promotion تاع الشامية هذه اليامات، راه تذكاريات 2 اورو، راه عندنا promotion، راه كاينه الشامية هنايا، تذكاريات هنايا ب 2 اورو، راه عندنا promotion غادي نطلقوا هذه اليامات. tout est bon tout est vrai قال لك. voilà soyez bienvenus tous tout le monde كاع، ارواحوا عندنا، مرحبا بكم، عربي جزائري كاوري، اللي كاين اللي كاين اللي كاين اللي كاين، سعودي من قطر، من كل غودي، كل الامة العربية وكاع هذه الكره الارضية. السلام عليكم la famille. هذا الدلاع ديال المغرب وتعشيرهم عند الشريف، واه الشريف ضل فينا في هذا رمضان هذا، الله يطول عمره هو ووليداتو، وتو مساعد مع الناس ومسهل عليهم، تيخ الدلاع اللي بغاو تيديه. تبارك الله على الشريف ورمضان. الشريف خير مصطفى ولا الشريف. السلام عليكم، بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. عندي واحد الأخ تعرفت عليه لنا في 2015 من العاصمة، غضبناه اليوم باش تعطينا واحد الكلمة. هذا من 2015 تعرفت عليه، إنسان ما شاء الله ود الحراش. الله يفتح عليك، أعطينا الكلمة. وشنو توحشتك صافي بعد عامين ما شفتش 2 ans. أيوا 10 أخويا. السلام عليكم خوتي وخالتي، صح déjà عندنا عامين، عندي عامين ما تلاقيتش به وكذايا، c'est vrai 2015 c'est vrai جوزنا يامات، جوزنا طيحات، جوزنا روضات، والحمد لله ربي فتح علينا ونقولوا خاوتنا يا خو، كاين اللي ما فتح زعما ما فتحش عليها ربي يصبر يفتح عليها ربي ان شاء الله. ان شاء الله ان شاء الله ما يقطعش لياس يا خويا ويشد في ربي برك. هذا ما كان، هذه الدنيا فانيه وكل شيء فايت، والحمد لله. وكنا هنايا، احنا كنا في البلاد. انا واحد الناس دخلت اوروبا هذه، دخلتها ب 10 اورو، 10 اورو، والحمد لله دوكا ولا غير الحمد لله. وهذه يا خو نتمنى الخير كاع الجزائريين ونتمنى لهم عيد مبارك يا خو، ان شاء الله رمضان بالصحة والهنا، وان شاء الله البركة لوالدينا ان شاء الله يا خو، ان شاء الله يكونوا بخير وعلى خير. ولا متمني حاجه، ربي فاني يكملها له. ان شاء الله يا خو، نعم ان شاء الله. واحد يديرها مليحة يلقاها مليحه، هذه حاجة باينه. والوالدين، دعوه الخير تاع الوالدين هي اللي توصلك. هي الصح. هي الصح. لا دي دعوه شر كملها في الصومال. ولا ما قاديش يا. ما قديش وفما بيع النعناع. تهلا في رواحك وخاوتي، وان شاء الله بالك نتلاقاو، هذه الدنيا هذه الدنيا. تلاقاو في توريكا الشعبي. كيما يقول لك القاوري: le monde est petit. اه c'est ما vrai. على بالك كان نتلاقى باي انسان يا. ارواح، لا ما تلاقيتوش معنا في رمضان. تلاقاو تلاقاو. فرنسا محلول على العام. عام. فرنسا هذا حبيبي هذا يا بلال. Bon، السلام عليكم خوتي، صحة رمضانكم، تصوموا بالصحة والهنا، وإن شاء الله رانا في 10 توالى الأواخر، الله يجعل نصوموا بالهنا وكونوا كاع الأمة الإسلامية، خاصة الأمة الجزائرية، الشعب الجزائري كامل ان شاء الله. يكون يعيد إن شاء الله بخير وعلى خير. امين. وان شاء الله بربي بلادنا تكون تسقم وتولي الامام، وهذوك الناس اللي راهم قاعدين وراهم شادين بالسيف لازم يتنحاو. ورانا هنايا في مدينة تول، بالاخص رانا في جوالي توغ، رانا في marché arabe، كاع راهم غير العرب هنايا. الحمد لله مش ما عندناش، رانا خوت، رانا soit des المغاربه، توانسه، الجزائريين، كاع الناس رانا يد وحده، كل واحد يرفد في خوه، والله يعطينا الصحة ويعطينا الصبر. خصنا غير الوالدين، ها خصنا la famille والاحباب، وتوحشنا التراب تاع البلاد، وفاني نبلغوا السلام toute la famille، سواء هنا ولا في البلاد. انا واحد السيد عطاني كلمه، السيد قال لي كلمه، الحبيب درغام. حبيب درغام. ومسكين عنده زوجه هنا les jumeaux، هو راه قاعد في البلاد. صحة. نتمنى له فاني ان شاء الله يجي لهنا عن قريب عند ولاده. ان شاء الله. ان شاء الله الحبيب درغام. كاع اللي راه متمني حاجة ربي يقضي له صوالحه. امين يا رب. هذه هي، واللي راه مريض ربي يشفيه في هذو العواشر ان شاء الله، اللي هم حق حاجة ولا الدنيا ربي يقضي له 10 ان شاء ان شاء الله. الله باذن الله. وهذه هي الدنيا، الله يجعل ربي يحيينا ونكونوا خوت بعضنا بعض، واحد ما يظلم واحد. هذا خونا في راه هنايا، هذا القدوة تاعنا، من نشوفوه نريحوا. ايه هاود عبد الملك هذا الي اهدر. وصايدكم. Bon voilà، هذه هي كانت الفيديو الزوجة تاعنا اليوم درناها، j'espère que عجبتكم. ايوا وما تنساوش تابونوا toujours في la chaîne YouTube ولا sinon la chaîne Facebook Montage Vidéo MB Algérie. ايوا صحيت جلول على هذا التنشيط. تاني. ربي ميرسي. يحفظك. بارك الله فيك. شفتها لنا. بارك الله فيك. هي خدمنا خدمة normalement عجبتكم. شابه هذه، juste هذا رمضان، حاجة خفيفه، وان شاء الله نديروا لكم chambre سانسير، فاهم اللي هذا غير marché، من بعد. هكا يا تسمى مازال كاين جديد. اه من بعد تولي، من بعد على جنة تركب ندير لك ال courage. هذا غير marché وكاع، ومن بعد نديرو شوية chambrée، شوية ساسي سخته فاخته، نوريكم كاع تور الاجواء تاعها، خاطر تور كان يحسبها. لا لا، ماشي كاش ما يديروش عليا. يحرقوا على رقبتك ولا؟ لا لا لا، ما يحرقش على رقبتي ولا انا جيت موطي، انا ما جيت موطي، جيت فيزا ما فيك يا خويا. ايوا وثاني كاين اللي قالوا لنا ديروا لنا كيف زعما الناس تعيش هنايا. هي كاين سهله، هي دير حاجه، دير بيت في راسك ودير سنة الله ورسوله، هي باللي سر كي تهدر عرب باللي في الطيارة طيب تنحرق الطياره، بصح الا جيت بالسر ودرت سنة الله عليه الصلاة والسلام توصل بالقدر. قال لي متمني حاجة ربي يكمل له. امين. فرنسا ولا امريكان ولا تايلاند، هذا juste من احنا رانا بلاد بلديه كاع في بلاصة واحده، راه كاين l'ambiance نجمعوا كاع. Des fois انا ماشي غير بوسكي من يشوفونا يبغوا يجوا. غاشي تولوز وكاع يجوا فاني لهنا يشوفوا. في Nantes كاع يجوا يزوروا لهنا، خاطر لهنا هنا القعدة. هنا la base، quartier général. هنا حل عليك الكتاب. شو بغيت نقول يعني كاين حاجه، كاين الصيف راه جاي، juin، juillet و août. اللي راه باغي un photographe راني هنايا نديرو مع تاعنا. وبوراس راه عطانا كلمة الخطرة اللي فاتت. بوراس، المهم هذه هي خاصها فوتوغراف، راني هنايا وقول له بالك باني يساعدنا فيها. Y a pas de souci، انا pour le moment راني قاعد. فلوس، طهاره، كلشي كما تبغي، هذا هو البيت تاعنا هنايا. Oui. ايوا c'est bon، نزيدو لهم ونعاونوهم في ال prix وكاع نديرو معاهم. Non، c'est normal، حاجة باينه. حراك حراك غاشينا. ويتنحاو كاع. هكا بدلها هو بال gaucher، non.